بسم الله الرحمن الرحيم. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الصورة كده واضحة يا جماعة، صورة العرض التقديمي. أنا هحاول بس أظبط السيتنجز علشان ما نبقاش يعني في أي إعاقة في اللي جاي. طيب دي حلقة الدرماتوباثولوجي رقم 2. احنا قلنا ان الحلقة الأولى كانت بتشرح النورمال هيستولوجي. النهارده بقى هنتكلم يعني ايه درماتوباثولوجي، المدخل بتاع الدرماتوباثولوجي. فدايما الشريحة دي understand your tools. الدرماتوباثولوجي شئت أم أبيت دي أحد التولز، مش المهمة، ده يمكن الأهم في عالم الجلدية. أعتقد هي أهم تول عندنا بلا منازع بلا منازع. أنتوا عارفين عشقي للدرموسكوبي وقد إيه أنا بقعد أحفز الناس يا جماعة لازم تبص على الليجنز بالدرموسكوبي وهكذا، لكن يبقى الباثولوجي هو التول الأهم وبلا منازع، يعني لا ينازعها شيء في الحقيقة. فإزاي تستغنى عن التول الأهم في شغلك، او انك تبقى مش مدركه بشكل جيد، او مش يعني مش فاهمه، او بتستصعبه. فده يعني اعتقد احنا النهارده جايين هنا عشان نغير المفاهيم. الدرماتوباثولوجي عموما هيقع في 2 تشابترز كبار قوي. يعني اي كتاب باثولوجي كبير كده من الكتب اللي ورايا دي تلاقيه هو تقريبا 2 بارتس، يا اما inflammatory disorders وده طبعا يشمل يعني امراض كثيره جدا، يا اما تيومرز. فانت لما تيجي تذاكر الدرماتوباثولوجي بشكل عام، يا انفلاماتوري ديس اوردرز يا تيومرز، دي دول التو بيج سيكتورز اوف درماتوباثولوجي. طبعا اوف كونسيرن بالنسبه لنا واللي فيه صعوبه كتير شويتين ثلاثه هو الانفلاماتوري ديس اوردرز، وده طبعا هيبقى السكوب بتاعنا الاولاني. طيب لما اجي اتكلم على اي انفلاماتوري ديس اوردر وقراءته تحت الميكروسكوب، نقراه ازاي، او احنا بنشوف ازاي، او الناس ساعات بتستصعب المصطلحات، ساعات الموضوع يبقى صعب. ببساطة شديدة احنا هنقسم اللي هيتشاف تحت الميكروسكوب لحاجتين كبار جدا. اول حاجة التيشو رياكشن باترن، يعني مدى تفاعل التيشو ده بيتفاعل ازاي. هيديني باترنز وانماط معروفه وثابته. يعني على سبيل المثال لما اجي اقول لك سبونجيوزس ده باترن من ضمن الباترنز بتاعه الرياكشن اللي ممكن تشوفه في التيشو. يعني ايه سبونجيوزس؟ يعني انتر سيلولار اديما، يعني وجود محتوى مائي عالي بين الخلايا. ده اول حاجه. تاني حاجه الباترن اوف انفلاميشن. احنا قلنا انفلاماتوري ديس اوردرز، قلنا في انفلاميشن. طب الانفلاميشن ده موجود فين؟ فوق ولا تحت؟ موجود حوالين البلاد فيزلز ولا موجود في السبكيوتينس تيشو؟ فوجوده بشكل معين ده يديني حاجه معينه. يبقى انا عندي حاجتين بدور عليهم في الشريحه اللي هي سبوزد بتخص المرض من ضمن من الامراض بتاعت الانفلاميشن او الانفلاماتوري ديس اوردرز في الجلديه. هشوف التيشو رياكشن باترن بتاعي، وهشوف الباترن اوف انفلاميشن او الديستريبيوشن اوف انفلاميشن، وبعمل انتجريشن between these two items، انتجريشن between الداتا. يعني انا عامل زي اللي ببص على الشريحه كده. تخيل معايا الشريحه دي انا شايف فيها سبونجيوزس، وده باترن معروف وانا عارفه، حضرت للدكتور نوح، شفت حالات وبدات اتمرس وابص تحت الميكروسكوب، فانا عارف اهو، فانا شايف سبونجيوزس اهو. وبعدين الباترن اوف انفلاميشن ده انا شايف انفلاماتوري سيلز على هيئه ليمفوسايتس مينلي، وموجوده حوالين السوبرفيشال
بلاد بليكزس في الديرمس، يبقى انا كده قدام حاله اكزيما. يبقى انا بجمع المعلومه اللي فوق اللي هو التيشو رياكشن باترن مع المعلومه اللي تحت، واحاول اربط بينهم، اقوم اوصل لتفصيل المرض. هنتعرف عليهم واحده واحده، ومن خلال دراستك للامراض بشكل نظري بتدرس الباثولوجي، وبيبقى عندك داتا لكل مرض الباثولوجي بتاعه ايه، بس لازم يبقى عندك التخيل احنا بنمشي ازاي. هي كده. يبقى في الانفلاماتوري ديرماتوباثولوجي انا ببص على التيشو رياكشن باترن، وببص على الديستريبيوشن اوف انفلاماتوري سيلز، وبعمل انتجريشن، بحاول اعمل انتجريشن في المعلومات او في الداتا اللي قدامي او اللي الشريحه بتقول لي عليها عشان اوصل للتشخيص النهائي. طيب نيجي بقى للتيشو رياكشنز. التيشو رياكشنز او رياكتيف باترن عندي الميجور تايبس، دي لازم تبقى فاهمها وعارفها وفاهم معناها، لانه بيندرج تحتها العديد والعديد من الامراض. خلاص، بس تبقى فاهم ان جنرال، احنا كل ده بنتكلم بشكل عام برود سبيكينج يعني. فانا دلوقتي عندي 6 ميجور رياكتيف باترن. حكم عندي حاجات ماينور، يعني حاجات احنا بنكاتيجورايز ات ات ماينور، لكن هي مهمه وهنتكلم عليها دلوقتي، وهديك امثله، وهتلاقي نفسك بتجاوب معايا وبتتكلم معايا من خلال قرايتك في الجلديه. اول تيشو رياكشن اللي هو الانترفيس ديرماتايتس، او اللي احنا نسميه اللايكينويد. خلاص، وهنا الاختلاف، يعني انا هقول لك ان في اختلاف ومفيش اختلاف ان شاء الله. على مستوانا كمبتدئين ممكن نتقبل ان دي سينونيمز، يعني ممكن نقول انترفيس ديرماتايتس ايكوال لايكينويد ديرماتايتس، ماشي، بس هو الكلام ده مش دقيق قوي، وهنشرح كمان شويه عدم دقته في ايه. بس نقدر نقول ان انا عندي رياكتيف باترن معروف اللي هو اللايكينويد، اللي هو باند لايك انفلتريشن موجود just below البيزمنت ممبرين بتاع الابيدرمس. طيب في عندي السورايسي فورم باترن، هو الثاني رقم 2. يعني ايه سورايسي فورم باترن؟ يعني حاجه شبه السورايسيس، يعني الاقي الابيدرمس تخن قوي، وتخن ده معناه اكانثوزس، وتخن بشكل منظم، فهو اتس ريجولر ابيديرمال هايبربليزيا او ريجولر اكانثوزس. يبقى ابيديرمال هايبربليزيا ممكن تشيلها وتحط ترم مكانه اسمه اكانثوزس but it's regular، وعلشان كده بيسموه تيست تيوب لايك ابييرنس، كانك جايب انابيب الاختبار بتاعه المعمل وحاططها في الراك. فبتلاقي الابيديرمس ماشي وبيعمل داون وورد واب وورد وداون وورد بشكل منظم وتقريبا هوموجينوس ومثالي. ده اسمه سورايسيفورم باترن. يبقى النسيج ممكن يتفاعل ويديني سورايسيفورم باترن. طيب السبونجيوتيك انا لسه قايل عليه، او السبونجيوزس، معناه انتر سيلولار اديما، يعني اديما ما بين خلايا الابيديرمس، وده يمكن اللي يبان قوي في انهي لاير من اللايرز بتاعت الابيديرمس. الناس اللي حضروا المحاضره اللي فاتت يجاوبوا. البريكل سيل لاير، الطوبه دي، فهتلاقي الطوبه فكت عن الطوبه شويه، والديزموزومز باينه ما بين الخليه والخليه، عشان كده سموها سباينال سيل لاير للناس اللي حضرت معانا الهيستولوجي الحلقه اللي فاتت. فيزيكو بولس يعني انا بشوف كليفت في النسيج، او بلاقي بليسترنج في النسيج سواء في الابيديرمس او في الديرمس. يبقى عندي ابيديرمال بليسترنج وعندي سب ابيديرمال او ديرمال بليسترنج. يبقى ده انا هسمي الرياكشن ده فيزيكو بولس. جرانيولوماتس، يعني ايه جرانيولوما؟ حد عارف يعني ايه جرانيولوما؟ جرانيولوما يعني كرونيك او كولكشن اوف كرونيك انفلاماتوري سيلز. ببساطه كده، كرونيك انفلاماتوري سيلز في الجلديه عندنا هي ايه؟ هي الليمفوسايتس، هي الهيستيوسايتس. لو اتجمعوا في اشكال مختلفه بقى من الهيستيوسايتس زي الجاينت سيل، او الفورين بادي جرانيولومز، او نلاقي يعني اشكال مختلفه من الجاينت سيلز موجوده.
على حسب نوع الجرانيولوما، فده يبقى اسمه جرانيولوماتس رياكشن. يبقى الجلد هنا تفاعل وبدأ يعمل لي جرانيولومز، وهشوف ده تحت الميكروسكوب. ولما نيجي بقى للجرانيولومز ونشرح ونقول ان في ديفيوز وفي لوكالايزد، حدوته كبيره. وفي الفاسكولوباثيك ساعات الاقي الابيديرمس سليم، الاقي الديرمس مش شايف في حاجه قوي، لكن البلاد فيزلز هي المصابه. واللي سمع محاضره الفاسكولايتس بتاعتي وموجود على اليوتيوب ان لم تخن الذاكره، هتلاقي ان احنا اتكلمنا عن الباثولوجي اثناء الفاسكولايتس، وقلنا ان الدرماتوباثولوجيست علشان يحلف بالله ان دي حاله فاسكولايتس هيقول لك ان لازم الاقي فايبرين ديبوزيشن او فايبرينويد ديجنريشن عفوا في الوول بتاع البلاد فيزل. يعني الوول بتاع البلاد فيزل بدل ما هو ثين هيبقى ثيك ومليان فيبرينويد لايك ماتيريال، والاقي انفلتريشن اوف وايت بلاد سيلز اراوند ذا البلاد فيزل. يبقى احنا كده قدام حاله فاسكولوباثي او فاسكولايتس. فزي ما انا كاتب كده pathological changes in cutaneous blood vessels. تاني، يبقى انا لما باجي ابص تحت شريحه تحت ميكروسكوب انا بشوف ايه؟ بشوف حاجتين كبار فيما يخص طبعا الانفلاماتوري ديرماتوزيز. يا جماعه احنا قلنا في انفلاماتوري ديرماتوزيز وقلنا تيومرز، دلوقتي مركزين على الانفلاميشن. بلاقي تيشو رياكتيف او تيشو رياكشن باترن، بلاقي النسيج بدأ شكله يختلف عن الطبيعي اللي انا عرضته في المحاضره اللي فاتت. بدل ما الاقي الاستراتم كورنيوم قد كده هلاقيها تخينه قد كده، فيبقى هايبر كيراتوزس مثلا. بدل ما الابيديرمس قد كده هلاقيه تخن كده فاقول اكانثوزس. والاكانثوزس لو منظم هقول عليه سورايسيفورم باترن. لو لقيت انفلاميشن باند لايك جاست اندرلاينج ذا بيزمنت ممبرين يبقى لايكينويد. لو لقيت اديمه موجوده ده سبونجيوتيك باترن. لو لقيت سبليت او كليفت او بولس رياكشن او بليسترنج رياكشن في التيشوز يبقى فيسيكو بولس. لو لقيت كولكشن اوف كرونيك انفلاماتوري سيلز يبقى جرانيولوماتس. لو لقيت المشكله في البلاد فيزل يبقى فاسكولوباثي. طيب دي الرياكشن باترن الميجور. الميجور يعني ايه؟ يعني محدش ينساها. لما اجي اقول لك لايكينويد انت لازم بالباثولوجي فاهم يعني ايه لايكينويد. مش معناه لايكن، ده لايكينويد باترن ده يندرج تحته امراض كتير جدا هنتكلم عليه النهارده بالتفصيل. اللايكينويد ده لما اجي اكلمك على السورايسيس فورم باترن تبقى فاهمه، لانه مش بس سورايسيس، ده ممكن حاجات كتير جدا تديني سورايسيس فورم باترن. السبونجيوزس تبقى فاهم يعني ايه. الايدل اكزامبل بتاعها الاكزيما، لكن في امراض تانية كتير تعمل سبونجيوزس وهكذا معايا. فلازم تبقى فاهم كل باترن يعني ايه وشكله ايه وماذا نعنيه لفظا. يعني لما اجي اقول لك هو اللايكنويد باترن ده معناه ايه، تقول لي بلا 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 3 حاجات لازم اشوفهم يبقى ده لايكنويد. يعني ايه سبونجيوزس؟ يعني معناه كذا، او سبونجيوتيك باترن وهكذا. لكن في انماط تانية، بص بقى هنا اللي احنا بنسميها ماينر، يعني تيشو رياكشن باترنز بس ماينر، بس هي بالنسبه لي والله ميجور برضه. يعني مهم تعرفها، مهم تعرفها جدا. زي الابيديرموليتيك هايبركيراتوزس. كان في مره سؤال جه في الدكتوراه عندنا في الازهر، واعتقد اللي كان حاطط السؤال ده هو استاذي الدكتور حسين، اعتقد ان لم تخن الذاكره. وجه يعني معنى السؤال ان الابيديرموليتيك هايبركيراتوزس للناس اللي بتذاكر جلد كويس قوي، هو يعني ايه؟ حد عارف يعني ايه ايه هو المرض اللي اسمه كده ابيديرموليتيك هايبركيراتوزس؟ اللي هو البولس كونجينيتال اكسيوزي فورم اريثروديرما. مظبوط، عشان بس ما اعطلش وقتكم. فالسينونيم بتاعه هو اسمه كده ابيديرموليتيك هايبركيراتوزس. هي الشاشه، في حد بعد بيقول ان الشاشه ثابته على اول سلايد، الكلام ده حقيقي ولا ايه؟ احنا دلوقتي الشاشه تيشو رياكشن باترن اللي هو الماينر. تمام. جميل جدا. يبقى انا دلوقتي عندي الابيديرموليتيك هايبركيراتوزس اللي هو البولس كونجينيتال او كونجينيتال بولس اكثيوزي فورم اريثروديرما، ده سينونيم. فجه السؤال ان الابيديرموليتيك هايبركيراتوزس is not a pure synonym for a disease.
It is a reactive pattern. Discuss and enumerate disorders which may show epidermolytic hyperkeratosis. انت متخيل؟ اي حد مذاكر الاكثيوزس هيبقى عارف ان الابيدرموليتيك هايبركيراتوزس ده اللي هو الاسم الثاني بتاع اللي هو الكونجينيتال بولس اكسيوزيفورمس ريدرما. لكن نو، السؤال كان فيري سمارت. هو كان يعني انه في حقيقه الامر هو تيشو رياكتيف باترن ممكن تلاقيه في المرض ده، وعلشان كده يمكن سموه كازا سينونيم، وممكن تلاقيه في حاجات ثانيه سيمبلي لايك الابيديرمال فيروكال نيفس ممكن نلاقي فيها ابيديرموليتيك هايبركيراتوزس. طب يعني ايه؟ يعني في هايبركيراتوزس في السكين وبلاقي فاكيولر ديجنريشن مينلي في الجرانيولار سيل لاير وممكن شويه في السباينال سيل لاير. انت متخيل؟ يبقى ده لو شفت ده بالباثولوجي يبقى احنا قدام epidermolytic hyperkeratosis as a reactive pattern. طيب الاكانثوليتيك ديسكراتوزس ده another pattern ممكن نشوفه في ايه؟ حد يديني مثال لاشهر حاجه ممكن يبقى فيها اكانثوليتيك ديسكراتوزس. يس، دكتوره هاجر بتقول لك دارير، الدارير ديسيز والهيلي اند هيلي ممكن نلاقي فيهم الباترن ده وحاجات تانية. اذا هو رياكتيف باترن معروف. لما اجي اقول لك الاكانثوليتيك ديسكراتوزس you have to know that there is incomplete acantholysis mainly suprabasal وفي clifting suprabasal but incomplete. وبعدين بلاقي ديسكراتوزس. يعني ايه ديسكراتوزس؟ يعني ايزونوفيليك ماس موجوده في الابيدرمس او حتى ايفن وقعت في الدرمس تحت و it means premature keratinized keratinocyte or apoptotic keratinocyte. بس ادي الباثولوجي. يبقى لما اجي اقول لك acantholytic dyskeratosis as a pattern تبقى فاهمه يعني. كورنويد لاميليشن، يعني ايه كورنويد لاميليشن؟ يعني بلاقي كولم من بارا كيراتوتيك سيلز وتحتها الاقي دخل على طول على السباينال سيل لاير تقريبا في ابسنس للجرانيولار سيل لاير تحتها، ده اسمه الكورنويد لاميلي. وده موجود فين الكورنويد لاميلي؟ وباثوجنومونيك لايه؟ حد يبقى عارف؟ انت مش متخيله نهائي ومش فاهمه. طيب اصبري بس شويه. جمع داتا دلوقتي معايا وانا هبتدي اشرح بانيميشنز وهجيب لك اتش اند اي وهتبقي فاهم واحده واحده. احنا بس بنشرح رياكتيف باترن للناس برضو اللي يمكن قروا شويه جلديه او قروا شويه باثولوجي. الكورنويد لاميليشن معناه لو انت متخيل حتى شكل الابيديرمس، لو حضرت المحاضره اللي فاتت هنقول ان في ستراتم كورنيوم، بعدين ستراتم جرانيولوزم تحتها، بعدين ستراتم سباينوزم، بعدين ستراتم بيزال. في الكورنويد لاميليشن في باراكيراتوزس معناها النيوكلياي موجوده في الاستراتم كورنيوم، ما فيش ستراتم جرانيولوزم وتلاقي السباينال سيلير وكل ده از كولوم. از كولوم يعني عمود كده. بابيلوماتوزس يعني تشارش سبايرنج، يعني الاقي الابيديرمس بدل ما هو فيه سموث انديوليشن يعني طالع نازل كده، لا ده طالع نازل بشكل حاد، ده اسمه بابيلوماتوزس. في رياكتيف باترن اللي هو معروف قوي للناس اللي مذاكرين جلديه اللي هو الفليم فيجرز، ان هو ابدا الاقي الايزينوفيلز وموجوده وادهيرنت معاها ايزينوفيليك كولاجين باندلز. الانجيوفايبرومز يعني الاقي بلاد فيزلز كتيره في الديرمس وسراوندد باي كولاجين وفايبروزس. والترانس ابيديرمال اليمينيشن ده باترن الاقيه اللي هو معناه في ماتيريال بتبدا يحصل لها extrusion through the epidermis او الهير فولك. طيب كده بقى يعني احنا اتكلمنا من البدايه، قلنا علشان الناس برضو اللي ايه مش مجمعه، قلنا ديرماتوباثولوجي، يا اما هنتكلم على الانفلاماتوري ديرماتوزيز والتيومرز، دول التو مين شابترز للديرماتوباثولوجي. في الانفلاماتوري ديرماتوزيز احنا لما بنيجي نعمل اناليسز للشريحه بنبدا نفوكس على حاجه اسمها تيشو رياكشن باترن، ولازم تبقى عارفها وفاهمها، وبنفوكس على التوزيعه بتاعه الانفلاماتوري سيلز، وبنبدا نعمل انتجريشن يعني الداتا من هنا على داتا من هنا، ونبدا نسجست الدايجنوزس او نقترح التشخيص.
وبناء عليه لازم تبقى فاهم يعني ايه تيشو رياكتيف او رياكشن باترن. انا عندي حاجه اسمها لايكينويد باترن، عندي حاجه اسمها سورايسيفورم، عندي حاجه اسمها سبونجيوزس، وكاتب لك معنى كل واحد بكلمه مختصره جنبها، تبقى بس فاهم. التخيل هيجي مع عرض الشرائح دلوقتي والشرح، بس افهم معايا في البدايه. وقلنا ان في ماينور رياكتيف باترن يمكن تكون صعبه شويه على الناس المبتدئين، فممكن سكيب الماينور رياكتيف باترن دي عشان ما تلخبطكش دلوقتي. ونيجي بقى لحاجه سيمبل زي دي. ده انيميشن انا عامله لحضرتك. ده ايبيديرمس، وده ديرمس، وده سبكيوتينس فات او سبكيوتس. سهله. طيب توزيعه الانفلاماتوري سيلز، يعني خلينا نقول ان الانفلاماتوري سيلز دي يا سيدي ليمفوسايتس، علشان تبقى فاهم معايا. هي النقط الزرقاء دي، النقط الزرقاء دي موجوده فين؟ يعني هل هي موجوده حوالين الهير فوليكل اللي انا راسمها دي؟ يعني موجوده حوالين الهير فوليكل هنا، فهبتدي اقول ان دي فوليكولايتس او بيري فوليكولر انفلاماتوري انفلتريت. هقول كده؟ ممكن. يبقى في عندك امراض كتير وسيكتورز كتير من الامراض هلاقي فيها الانفلاميشن حوالين الهير فوليكل. طيب ممكن الاقي الديستريبيوشن بتاعها جاست سوبرفيشال حوالين البلاد فيزلز هنا. يبقى ادي البلاد فيزل الاحمر ده وحواليه الانفلاماتوري انفلتريت. طب هل ممكن الاقي السوبرفيشال والديب تحت الشريحه وانا ببص؟ الازرق حوالين البلاد فيزلز فوق والازرق حوالين البلاد فيزلز تحت. Yes, it is another category. ولا بانيكيولايتس؟ بانيكيولايتس معناها inflammation of subcutaneous fat، يعني في inflammatory cells للفات. بس كده. يبقى انا مطلوب مني اكاتيجورايز الامراض تحت الفور مين كاتيجوريز دول على حسب توزيعة الانفلاماتوري سيلز. يبقى انا وانا ببص على الشريحه بحدد التيشو رياكشن باترن، وبحدد الانفلاماتوري انفلتريت هو فين، موقعه فين. هل هو سوبرفيشال بريفاسكولر؟ هل هو سوبرفيشال اند ديب؟ هل هو بيري ادينكسل عموما؟ انا بس حبيت اقول لك بيري فوليكولر عشان ده اشهر حاجه، لكن ممكن بيري ادينكسل حوالين السويت جلاند، حوالين الايبوكراين جلاند، وحوالين الهير فوليكلز مثلا. ولا هل هي تحت خالص الانفلاماتوري سيلز دي وموجوده في السبكيوتينس فات؟ فادي الانيميشن قدامك، واعتقد سهله. انتم مجمعين معايا كده ولا صعبه؟ يبقى انا هطلع بتو داتا، حاجتين: الرياكتيف باترن او الرياكشن باترن اللي موجود تحت عيني، وتوزيعه الانفلاماتوري سيلز فيه. سهله سهله خالص، ما تعقدش نفسك. واحده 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 عشان الناس بس ايه، واحده واحده. طيب انا دلوقتي هخش بقى معاك فين؟ في اللايكينويد اول واحد، ومش هتكلم عن حاجه غيره النهارده على فكره بايظاويه، علشان كده ممكن الويبينار ما يطولش معانا. بس ايه، ركز. يعني ايه لايكينويد؟ يقول لك بيزال سيل دامج، انترفيس ديرماتايتس. الناس بتتوه على فكره. سنه سنه انا هفك لك التشبيكه دي واقول لك يعني ايه انترفيس ويعني ايه لايكينويد وهل ده معناه ده. بس خده في الاول على انهم حاجه واحده الاول عشان بس ما تتوهش. وانا كاتب لك اللي مكتوب في التكست، انا عامل كوبي بيست على فكره مش كاتب يعني. It is characterized by epidermal basal cell damage which may be manifested by cell death and or basal vacuolar change known in the past as liquefactive degeneration. يعني ايه الكلام ده؟ ركز في الصوره يا سيدي. هو عايز يقول لك ان الديجنريشن بيحصل في البيزل سيل لاير هنا اللي انا ماشي عليها بالسهم دي. بذمتك يا شيخ، هو البيزل سيل لاير هنا وضعها ايه؟ الناس اللي حضرت الهيستولوجي الحلقه اللي فات، ان حضرتك السهم اهو، ان دي البيزل سيل هنا منفوخه وبيضه، منفوخه وبيضه ومنفوخه، بنسميه احنا بالونينج ديجنريشن. الخليه اتنفخت، اتملت ميه بسبب، لا مش فيها فراغات، لا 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 لا، اصبر اصبر. احنا قلنا لما تلاقي في البيزل سيل لاير بالمنظر ده
الخليه ده مش النورمال، يعني انت ممكن تبص هنا تقول ده نورمال شويه السيجمنت دي، ماشي ماشي وان كان يعني، بس علشان تفهم معايا. لكن هنا انا الاقي الخلايا كبيره وبيضه وفيها النيوكليوس بوش داون، يعني شايف النيوكلياي عامله ازاي؟ وكل ده في البيزل سيل لاير، يعني واضح ان في ضرب انفلاميشن، البيزل سيل لاير يعني بتاكل على دماغها ضرب، وده بسبب الانفلاماتوري سيلز الصغننه اللي موجوده اهي، اللي هي دي الزرقاء دي الزرقاء دي اهي اهي، ده بدات تقرب منها خالص. كل الازرق الصغير ده ليمفوسايتس، الليمفوسايتس جت المكان هنا، طلعت انترليوكنز وعملت حاله من حالات الالتهاب. فمين اللي كان ضحيه؟ البيزل سيل لاير، فبدات تنتفخ وتعبي ميه، تشرب ميه، فعشان كده سموها ايه؟ بالونينج ديجنريشن، ده اسم. او فاكيولار، في فاكيولز، يعني فاكيول اهو، فراغات، فاكيولار ديجنريشن ده الاسم الثاني. ليكوفاكتيف ديجنريشن، هيدروبيك ديجنريشن. اذا كل دي مسميات لمعنى واحد، ان البيزل سيل دامج تحت، وهو عبر عن نفسه ان الخليه اتنفخت وشربت ميه. طب ده تسميه ايه؟ نسميه لايكينويد. ليه؟ اصله اللايكن عندي هو الجولدن اكزامبل في الحاله دي، وبيبقى فيه باند لايك انفلتريت وبتاع، فسموه لايكينويد. لايكينويد يعني شبه اللايكن، ماشي. قال لك او نسميه بيزل سيل دامج، بيزل سيل دامج رياكشن باترن سيمبلي لايك ذات، ماشي. او قال لك انترفيس ديرماتايتس. يعني ايه انترفيس؟ يعني لو افترضنا ان ده فيس وده فيس، يعني ده ايبيديرمس وده ديرمس، وبينهم مرايه، بينهم خط عازل، بينهم اي حاجه، يقول لك ان ده ايبيديرمس وده ديرمس، وبنشوفه بالهيستولوجي في النورمال بشكل واضح جدا. يعني الابيديرمس بيبقى مزرق شويه كده، والديرمس محمر حبه، وبتشوفها الحدود الدوليه. دكتوره ريم بتقول لك الحدود دي بيحصل فيها التهابات، فعشان كده سموها انترفيس ديرماتايتس، اي اس it means inflammation. فكل دي سينونيمز، بس ايه، ناخدها مني دلوقتي كده سينونيمز، لكن في فروقات هشرحها لك دلوقتي برضه. يعني ايه لايكينويد، ويعني ايه فاكيولار، ويعني ايه انترفيس والكلام ده. بس خدهم كده مع بعض معايا على انهم حاجه واحده في البدايه يعني، لحد ما نوصل يعني ليفل الوحش كده، اللي هو بعد 5 دقائق او دقيقتين او دقيقه، وهتعرف ان في فرق. طيب طيب، شايف الرصه دي رصه الكتب، انا عاده ما احبهاش، انا جايبها لك تتفرج ان الكتب بتكتب كده، وانا ماليش دعوه بالكلام ده. ركز بقى معايا هنا في الشريحه دي والشريحه دي. انا عاملها انيميشن، وعلى فكره عرضتها في محاضرات قبل كده. ايه بقى القصه دي؟ الانترفيس ديرماتيتس ده تيرم اعم واشمل، او نقدر نقول اتس امبريلا تيرم، اتس امبريلا تيرم on my way of study على فكره، و according to my resources، علشان هي النقطه دي خلافيه شويه بين الدرماتوباثولوجيست حبه يعني، لكن الراي الجميل، الراي يعني فيه شويه دماغ وتفهم. yes interface dermatitis is a general term، ده اصطلاح عام بيوصف احداث محدده، او بيوصف رياكشن باترن محدد وبعينه، خلاص. لكن اتس نوت ا diagnosis، ما عنديش مرض اسمه انترفيس، انا عندي مجموعه امراض بيحصل فيها الانترفيس ديرماتيتس ده. طيب انا اشوف ايه بقى تحت الميكروسكوب، فاقول الحق دي حاله انترفيس ديرماتيتس. هتشوف 3 حاجات، ركز في الشريحه ركز. اول حاجه هتلاقي البالونينج ديجنريشن الابيض اللي ظهر على الشاشه قدام حضرتك ده، البالونينج ديجنريشن في البيزل سيل لاير اللي لسه شايفينه في السلايد اللي قبله، او اللي تسميه فاكيولر ديجنريشن في البيزل سيل لاير، او تسميه ليكوفاكتيف ديجنريشن. كل دي مسميات لشيء واحد، الخليه اتنفخت وعبت ميه. ادي اول حاجه هتشوفها بعين حضرتك، يبقى نشوف 3 حاجات. تاني حاجه هتشوف الباند لايك انفلتريشن اللي موجود
just beneath epidermis. يا دوبك انت شايف الابيديرمس وتحته كده باند لايك من نقط زرقاء اللي هي mainly lymphocytes، فنسميها باند لايك inflammatory infiltrate. دي تاني حاجه اشوفها. طب وتالت حاجه هتبدا تشوف نقط حمراء mainly فوق في الابيديرمس، وممكن تلاقيها في الديرمس اللي هي الديد كيراتينوسايتس، او اللي بيسموها السيتويد بوديز، وهنتكلم يعني سيتويد بوديز دلوقتي. نقط ايزينوفيليك لونها احمر وهوموجينس وموجوده، او يسموها السيتويد بوديز او السيفات بوديز زي ما دكتوره دينا بتقول. تلاقيها مينلي في الابيديرمس وممكن تلاقيها سقطت تحت. طب هي سقطت تحت ليه؟ البارير يا حبيبي ده باظ، فاللي فوق بينزل تحت. ديد كيراتينوسايت ممكن تلاقيها واقعه تحت، ميلانوسايت تلاقيها وقعت واتاكلت بعد كده وعملت حاجه اسمها ايه؟ ميلانوفاج، زي ما هنشوف دلوقتي. بس خلاص، بذمتك في اسهل من كده؟ ادي الانترفيس ديرماتايتس، هم 3 حاجات، 3 مينلي. يعني ايه 3؟ يعني 3. ناخدهم واحده واحده اهو. ادي ايبيديرمس وديرمس سليم زي الفل، حلقه الهيستولوجي. تلاقي فاكيولر التريشن او ليكوفاكتيف، اوعى المصطلحات تبرجلك، كله بقى زي بعضه. خلاص. او بالونينج ديجنريشن في البيزل سيل لاير. وبعدين هلاقي في الشريحه انفلاماتوري سيلز، ليمفوسايت، خليها باند لايك علشان يبقى انت بس ما تتوهش. وثالث حاجه هتلاقي النقط الحمراء اللي هي الديد كيراتينوسايتس. ادي ال3 حاجات. لما اشوف دول I am dealing with a case of interface dermatitis. طيب امال يا دكتور انترفيس ديرماتايتس معناها لايكينويد؟ اصبر عليا بقى. لا طبعا، انا هنا خليت لك الابيديرمس ايه؟ كش في الانيميشن، صغر، يعني ممكن يحصل فيه اتروفي بعد كده. بس ده اسمه سكندري تشينج مش برايمري. برايمري هم ال3 دول. وبعدين الديرمس شقلبته لك اهو، ممكن تلاقيه تخن، ممكن تلاقيه بقى سكليروتيك، ممكن تلاقي فيه ميوسين ديبوزيشن، ممكن تلاقي فيه بلاد فيزلز دايليتد، اتلخبط كيانه الديرمس شويه. فكل دي سكندري تشينجز بتحصل في الانترفيس ديرماتايتس. لكن اللي يهمني ال3 دول تفهمهم. والحاجات سكندري تحصل او ما تحصلش ببدا اكلاسيفاي مع الديسيزز المختلفه. يعني على سبيل المثال لما اجي اقول لك لايكن بلانس، اكيد هتلاقي الابيديرمس تخين. طب اتروفيك لايكن، ممكن تلاقي التشينجز دي ساتل، يعني غامضه شويه، والابيديرمس كش، لان الانفلاميشن خلص وانتهى، واتبعه بعد كده سكندري تشينجز مش مهمه. انت اللي شفت الايه؟ الحدث متاخر، شفت الفيلم من اخره. زي الناس اللي لسه داخله دلوقتي المحاضره اللي ما حضرش المحاضره دي من اولها هيخسر كتير، بس ما علينا. طيب يبقى الانترفيس ديرماتايتس هو اللايكينويد؟ لا، ركز معايا. بص بقى، اديني جبت لك اتش ان دي اي يا مؤمن والانيميشن. بذمتك كورليت بقى، كورليت، قارن انت. اظن سهل قوي يعني. لما اطلع الحاجات دي بره عشان افضي السهم كده. كورليت بقى. ادي الاتش ان دي اي اهو، سهله خالص. فين الانفلاماتوري انفلتريت؟ اهو. ادي الانفلاماتوري انفلتريت تحت، الليمفوسايتس اهي، صح؟ ودي ماشيه مع الايه اهو. يعني بص على السهم على الانيميشن، هو ده، هو حضرتك هو ده. خلاص. بس هنا مش باند قوي يعني، هنا منطور حبه، بس انت بقى خلاص هو في فاريشن. طيب البيزل سيل لاير هنا بص لونها ابيض، حصل فيها فاكيولار ديجنريشن، بالونينج ديجنريشن. بص يا سيدي اهو، شايف دي البيزل سيل لاير اهي، وهنا اهي. كل ده بص الخلايا كبرت وشربت ميه وبقى فيه ليكوفاكتيف ديجنريشن. طيب والديد كراتينوسايت الاحمر ده اهو، كل دي السيفات بودز هنا اهي، هنا كل ده. وممكن تلاقيها تحت زي دي ونسميها السيتويد بودز. يعني هو هل في فرق بين السيفات والسيتويد؟ سوفسطائيه باثولوجيه يعني. ممكن انا رايي ناس كتير ممكن تعتبرهم زي بعض، لكن إن لو اردت الدقه قوي يعني، يعني في ناس بتقول لك ان السيتويد بوديز اللي تحت دي
هي مش خلايا بقى خالص anymore، هي عباره عن فيلامنتس وايزينوفيليك واجريجيتد مع بعض وعامله المنظر ده. وفوق ان هي جاست ديد كيراتينوسايتس، وعشان كده ستيل الباوندرز بتاعتها واضحه شويه. ايه رايكم؟ احب اسمع. بذمتك الباثولوجي مش قريب للانيميشن شويه؟ يعني انا اعتقد يعني قريبه، اعتقد قريبه. معايا؟ الدكتوره رانيا بتقول ايه النقط الحمراء اللي فوق دي؟ بص بقى، الحاجات دي احيانا بتبقى، خلي بالك، مش ده، دي مش السيفات بودس خالص، عشان بس الناس ما تتوهش. اللي فوق ده احيانا بيبقى ارتيفاكت من التقطيعه، ويعني التقطيع احنا قلنا لازم يبقى عندنا التخيل 3 دي، يعني هو ماشي كده بس في اجزاء طالعه كده. واحيانا بيبقى ار بي سيز، ان العينه لما اتاخدت بانش ما اتغسلتش بالصلاين احيانا. طيب، يبقى ده اللي هو اللي هو المقارنه ما بين الانيميشن والنورمال. يبقى الانترفيس ديرماتيتس قبل بقى يبقى احنا اتكلمنا قلنا ان الانترفيس ديرماتيتس الانترفيس dermatitis as a term, as a pathological term, it means three main events: vacuolar degeneration in basal cell layer، مش هقول لك band like infiltration، inflammatory infiltrate في الupper derms، و dead keratinocytes في الابيديرمس. خلاص؟ طيب لما نيجي نشوف الانفلاماتوري انفلتريت looks like band. ركز معايا في دي، ركزوا معايا في اللي جايه دي، لو فهمت اللي جايه دي خلاص انت فهمت كتير. لو هو باند، يعني دي هعتبر ان الفاكولار ارتريشن في البيزل سيل، البالون سيلز اهي، وبعدين جه الانفلاماتوري انفلتريت باند تقيل قوي، ليمفوسايتس كتيره جدا وزرقاء وجنب بعض وغطت الفيلد تماما. بذمتك انت هتشوف الفاكولار ارتريشن بشكل واضح؟ انت هتلاقي الليمفوسايتس راكبه فوق الكيراتينوسايتس كده على هيئه باند. وعلشان كده احيانا بتسمع الترم ده اللي هو بيقول لك بلورد ديرمو ايبيديرمال جانكشن. بلورد يعني هيزي، مش باين، مانيش شايف الحدود ما بين الابيديرمس والديرمس، لان البيزل سيلر مش واضحه قدامي. يعني في ناس تقول لك اوبسكيرنج او بليرنج. يبقى لو ده شفته بالميكروسكوب والانفلاماتوري انفلتريت كان سترونج انف ان هو يبقى باند لايك وبلور او ميك ديرمو ابيديرمال جانكشن هيزي، اتس كولد لايكينويد سبسيت اوف انترفيس ديرماتيتس، يعني النوع الاول من الانترفيس. طيب ده اسمه لايكينويد سبسيت. طيب والنوع الثاني، ادي البيزل سيل لير اهي، بس الانفلاماتوري انفلتريت ما كانش عنيف قوي، ما كانش باند لايك قوي، فجه مزركش او مقطع بهذا الشكل، فنبدا نسميه فاكيولر سبسيت اوف انترفيس ديرماتيتس. ليه؟ لان الفاكيوليشن انت شايفه اهو، انت بعينك شايف البيزل سيلز واضحه والفاكيوليشن واضح. لكن لو ده مش واضح هيبقى الباند لايك طابع على الكيراتينوسايت كده، فيسموها لايكينويد ودي فاكولار. كلام واضح ولا مش واضح؟ عشان كده يعني اسماء بتقول لك باتشي ودينا تقول لك بيري فاسكولار، كل الكلام ده صح. علشان كده الانترفيس ديرماتيتس هو subdivided into two main subtypes: lichenoid subtype and vacuolar. اللايكينويد band like infiltrate which is flaring dermo-epidermal junction. vacuolar هو patchy distribution of superficial perivascular infiltrate، وعشان كده الفاكولار ارتريشن بيبقى واضح فيقوموا يسموه فاكولار. يعني انا لو هبص على ده اقول عليه باند لايك ولا فاكولار؟ لو هبص على الشريحه دي، لا هي مش باند قوي يعني لان انا شايف الفاكيوليشن في البيزل سيل لير اهو، والانفلاماتوري انفلتريت not so strong enough to make band like. حلو كده؟
يبقى المثل السابق ده دي نقدر نقول vacuolar subset of interface dermatitis. يا رب السلايد اللي انا البرزنتيشن اعملها تكون جايبه اللايكن ان شاء الله، ونشوف بقى الفرق. يبقى ادي معنى الانترفيس dermatitis as a general umbrella term for that reaction، وان في لايكينويد subset وفاكيولار subset. مفهومه؟ اللي فات ده على فكره صعب، لو اتفهم ده كويس، انت هتفتح افاق لنفسك. احب اسمع. مفهوم يا جماعه قبل ما انقل؟ الناس اللي كانت بتقول احنا مش فاهمين باثولوجي ده ومش متخيلين، وكانوا في ناس كاتبين كده في اول المحاضره. يا رب بص بقى، يقوم يجي يقول لك ايه بقى؟ خلي بالك ده انا عندي اللايكينويد رياكشن باترن اللي هو اللايكينويد سبسيت اوف انترفيس ديرماتيتس، الجولدن ايدول بتاعه او الجولدن اكزامبل هو اللايكن بلانس، وحط تحته اللايكن سترياتس واللايكن نيتيدس. والفاكيولر امراض كتيره على راسها الاريسيما مالتيفورمي والسيستميك لوبس والفيكسد دراج ايرابشن والليله دي. خلاص، يبقى دول هتشوفهم فاكيولر شويه ودول هتشوفهم لايكينويد. لكن على فكره الباثولوجي ما فيهوش كلير كات، واحيانا يبقى فيه اوفرلاب، وعشان كده عندنا حاجه اسمها اللوبس لايكن اوفرلاب. ما انتش عارف هل ده ديسكويد ال اي ولا لايكن. معايا؟ اذر مورفولوجيكال فيتشرز انا هاسكيب، انا بس هقرا العناوين ونبقى نرجع لها بعدين، عشان في ناس متاكد لو قريتها وشرحتها في ناس هتقف. بص بقى، هو عايز يقول لك ايه؟ ان هم 3 حقائق اللي احنا ذكرناهم، ارجع كده معايا، اللي هم ال3 دول: الفاكولار ارتريشن والانفلاماتوري انفلتريت والديد كراتينوسايتس والكلام ده. ماشي، هم دول ال3. في بقى حاجات تانية ساعات الدرماتوباثولوجيست بيشوفها وهو بيعلق عليها، يعني يقول لك التايب اوف بيزل دامج، هل هو يعني فاكولار ولا كان عنيف لمرحله سيل رابشر ونيكروزس عنيف؟ ماشي. الديستريبيوشن اوف انفلاماتوري سيلولر انفلتريت، هو كان يعني جاست بيلو البيزمنت ممبرين ولا هاجنج البيزمنت؟ يعني بص، انسى الشريحه دي عشان بس ما يعني مش مهم، انسى اللي انا قلته ده. بص على ده. انت هنا تعالى بقى في الناس اللي شافت الهيستولوجي، بذمتك تخانه الابيديرمس هنا دي عاديه ولا في اكانثوزس؟ في اكانثوزس واضح. يبقى اكانثوزس it means epidermal cellular hyperplasia او increase the thickness في الابيديرمس mainly في السباينال سيل لاير اللي هي الجزء ده. فواضح ان الابيديرمس تخن، بس تخن بشكل irregular، يعني هنا غير هنا. بص، هو هنا تخين هنا اهو، وهنا تخين قوي شويتين، وهنا نص نص. يبقى ده اسمه irregular acanthosis. الجرانيولار سيل لاير وضعها ايه بذمتك؟ يعني انت شايف هنا ايه؟ بدأت تعبر عن نفسها كده وتبقى كتيره ولا ايه؟ واضح انها زايده، يعني هنا في هايبر جرانيولوزس. خلاص، الجرانيولار سيل لاير هنا تخينه. طب تخينه ليه؟ نفسي واحد يقول لي، يكون حاضر الحلقه اللي فاتت. قلنا ان الجرانيولار سيل لاير كام طبقه تقريبا تحت الميكروسكوب؟ يا 2 يا 3. انت هنا عدد كام؟ بص، الازرق ده طبقه، واللي فوقها واللي فوقها يعني تقريبا ده حوالي 6 7 لير. وفوكست، يعني عشان كده اقول لك في شيب، يعني شويه هنا وبعدين في الحته دي مش قوي وبعدين في الحته دي قوي. يبقى بيسموها alternating V shape hypergranulosis، وده مميز جدا لللايكن. خلاص؟ طيب، انا شايف ايه على مستوى الباور دي؟ بذمتك انت شايف اي فاكيولر اورتريشن في البيزل سيل لاير؟ يعني البيزل سيل لاير هنا انت شايف حاجه ولا انا شايف حاجه؟ يعني مش شايف البيزل سيل لاير تقريبا، مش عارف ملامحها قوي اصلا. طب وده بسبب ايه؟ بسبب ان الانفلاماتوري انفلتريت از ادنس اند باند لايك، يعني شبه الباند اهو، محرجم الابيديرمس كل الديرمس من فوق ومغطي، فهيعمل زي المنظر ده. انا هرجع، هيعمل زي المنظر ده.
اللي هو ده، ما انتش شايف الفاكولار ارتريشن قوي يعني، يا دوبك شايف نقط بيضة صغننه كده، مش زي ده. فبالتالي ده مثال بقى اللي احنا عارضينه، ده لايكن لايك، يعني ده كلاسيك لايكن، زي ما بقول لك لايكن ابن حلال يعني. هنكبر الصوره ما تقلقوش. وشايفين ده، ما انا لازم بص، لازم اشرح لك على اللو باور ولازم على الهاي باور. يعني في حاجات لو باور لازم تشوفها لو باور، ما ينفعش اجيبها بهاي باور، ولازم تدرب عينك عليها لو باور. وفي حاجات تبقى عايزه هاي باور. فكل اللي انا بشرحه ده اتس لو باور، مش محتاج الهاي باور هنا على فكره. في اللي انا بشرحه ده، انت شايف هنا ايه؟ مش ده بني؟ بني خالص اهو، براونش سيلولار انفلتريت هنا. ايه اللي ممكن يبقى براونش ومصاحب للانفلاميشن؟ الميلانوفاجس. طب ليه ده حصل؟ علشان الانفلاميشن في الجزء ده عنيف في الانترفيس ده، وبعدين الميلانوسايتس سقطت والميلانوزومز ووقعت هنا، فعملت لها انجلفنج الماكروفاج، فبقت الماكروفاجس ملونه كانها واخده صبغه. والحكايه دي بنسميها ايه؟ بيجمنتري انكونتيننس. كلام محترم. ادي مور فوكس، ادي فوكس بشكل قوي. من كتر الانفلاماتوري انفلتريت ما هو عنيف، انت يا راجل مش عارف حدود الابيديرمس من ديرمس، وده المعني بيه كلمه بلورنج ديرمو ابيديرمال جانكشن. ما انتش شايف، انت كأن الليمفوسايت سو دينس، ما انتش عارف الابيديرمس اخره ايه. هو الابيديرمس ماشي من فوق اهو، وبعدين لقيت ابيض هنا، الابيض ده كلها بالونينج ديجنريشن في السيلز، بس مش شايف انا اي كونفيجوريشن لبيزل سيل لاير، كله ملخبط بسبب الدنسيتي بتاعت الانفلاماتوري انفلتريت. بالعكس، ده انا بدات اشوف سبيسز، ركز معايا هنا، بدات اشوف سبيسز وسليت لايك، يعني حاجه كده اقرب للفيزيكولر او الفيزيكولوبولس. ياه، يعني كأن الانفلاميشن او البالونينج ديجنريشن لو عنيف يا دكتور احمد قوي، ممكن يوصل لدرجه انه كرييت سبيس وكده. ايوه، ويبقى اسمه ايه في الباثولوجي؟ ماكس جوزيف سبيس. وده بنلاقيه فين؟ بنلاقيه ممكن في انواع من اللايكن اللي هو البولس لايكن، وطبعا هو موصوف في الاريسيما مالتيفورمي يعني از كلاسيك ديسكريبشن. لكن الاريسيما مالتيفورمي اصلا واحده من الانترفيس ديرماتايتس اللي لسه شارحينها في الجداول. مش قلنا ممكن الفاكيولر واللايكنويد وقسمناها؟ طب بالمنظر هنا انا شايف ايه؟ شايف في شيبد هايبر جرانيولوزس هنا اهو، وشايف هنا، شايفين الايزينوفيليك ماتيريالز دي، كل دي اسمها سايتويد بوديز، اللي هي بتبقى فايبرينوجين، عفوا انا اسف، اللي هو فيلامنتس، ايزينوفيليك فيلامنتس اتاتشد تو ايتش اذر، وعامله المنظر ده اسمها السايتويد بوديز. وكمان في الديد كيراتينوسايت الحمراء اهي، مش هقول لك عليها، وكل دي انفلاماتوري سيلز. والفاكولار ارتريشن يعني اقدر اتوقعه او استنتجه من الفاكيوليشن اللي موجود في الجزء ده. وفي طبعا بليرنج للديرمو للجانكشن. السهم مش باين، السهم اهو شايفينه؟ يعني الاحمر ده هنا وده هنا، كل دي ديت كيراتينوسايتس الايزينوفيليك دي سايتويد بودز، اللي هو الفيلامنتس، ايزينوفيليك فيلامنتس مع بعض. الازرق دي ليمفوسايتس كتيره وجنب بعض اهي، كل دي انفلاماتوري انفلتريشن. الفاكيوليشن اللي هنا الابيض اللي انا شايفه ده بيبقى دلاله على البالونيك ديجنريشن اللي حصل في السيلز، ولو هو اكسجريتد وزاد قوي يعمل لي حاجه اسمها ماكس جوزيف سبيس. طيب ايه رايك يا سيدي؟ ادي الناس اللي عايزه الهاي باور. شايف انت كل دي الاحمر ده، كل ده السيتويد بودز او السيفات بودز اللي بتسموها، او الديد كيراتينوسايتس، كل دي خلاص. طيب البيجمنتري انكونتيننس فين؟ اهو شايفين البني ده، وشايفين يا جماعه اللي بيقول لك كده مش باند ايه دي هاي باور، وانت شايف ايه ده؟ انت شايف جزء صغنن خالص. لكن باند ده توصيف لللو باور، يعني توصيف للحاله دي. ده كده باند اهو، ده كده باند شريطه. لكن لما اجي انا اقرب قوي كده هتقول باند ازاي؟
ادي اللي هو شايفين دي الميلانوفاجز، يعني ماكروفاج كبيره واكلت وتقدر تعتبر ده فاكيولار ديجنريشن اهو، اللي هو الابيض ده شايفين، يعني السل ماتت وعملت احمر وحواليها فراغ. شايفين كل ده اللي هو الفاكيولار ديجنريشن في البيزل سيل لاير. اللي فات ده مفهوم؟ السيفادد بوديز ممكن تلاقيها في الابيديرمس وفي الديرمس. ما احنا قلنا في ستيت اوف altered بارير، البارير ما بين فوق وتحت باظ، فالخلايا اللي فوق ممكن تقع تحت. خلاص. طب وات اباوت اتروفيك لايكن؟ احنا قلنا اتروفيك لايكن ده بتبدا بقى تشوف السيناريوهات العنيفه دي، العنيفه هديت، يعني الانفلاماتوري انفلتريت مش هيبقى بنفس الدينستي دي، الفاكيولار ارتريشن مش هيبقى موجود او يا دوبك خفيف، الاكانثوزس اللي في الجلد ده او في الابيديرمس ده هيقل. طيب بص كده معايا، بص انت هنا شايف، بلاش دي، شوف الصوره دي، لو باور. ابتدي دايما باللو باور، عود عينك على اللو باور. طيب الانفلاماتوري انفلتريت ما زال موجود اهو، ما زال يمكن شديد في حته وشويه نص نص، وفي حته بدا يخف هنا. يعني بص على يمين الجزء ده بالسهم هنا اهو، دنس شويه، نص نص، تقريبا منعدم، وبقى سكا بيسموه ايه، سبارس، يعني خفيف، منقط خفيف. الجلد هنا ما عادش اكانثوتيك انيمور، بقى اتروفيك. يعني شايف الابيديرمس العكس، بدل ما هو كان كبير بدا يبقى صغير. خلاص، يعني خلاص ده اذا ده means it is atrophic epidermis. هل انت على المستوى ده شايف فاكيولار ارتريشن؟ بعيني انا خفيف كده، لكن نقرب بقى شويه الدنيا كده، انت قربت. الانفلاماتوري انفلتريت ما زال موجود بس مش بنفس عنف الاولاني. شايف كل الازرق ده اللي انا بشاور عليه بالسهم ده؟ يعني انا هحاول اعمل اللي هو الانوتيشن ده. مش عارف كده اللي هو يعني ايه. هو انتوا شايفين السهم؟ السهم كده باين؟ دي شايفين يا اولاد السهم كده ولا ايه؟ انا بحركه اهو، باين؟ تمام. يبقى كل دي انفلاماتوري سيلز اهي، اللي هنا دي شايفين الازرق قوي دي، وخلايا اهي. تمام. بعدين البيزل سيل لاير وضعها شبه منتهي شويه، ودي السباينال سيل لاير، والجرانيولار سيل لاير ما عادتش يعني تخينه قوي، خلاص هو جاست تو لايرز فوق بعض اهم، ودي الاستراتم كورنيو. يبقى احنا هنا قدام حاله اتروفي في الابيديرمس. فده الاتروفيك لايكن، لان اللايكن هو له كلينيكال فاريانس، والباثولوجي بيختلف على حسب الكلينيكال فاريانس. يعني اللي احنا شرحناه ده اللي هو اللايكن بلانس الكلاسيك، لكن انت عندك اتروفيك لايكن، فالباثولوجي بتاعه يبقى ايه؟ هيبقى كده، هتلاقي شويه انفلاماتوري انفلتريت بس هيبدا يبقى ساتل في حتت معينه، الجلد الابيديرمس هيبدا يبقى ثيند، وهكذا. طب اللايكن بلانوبايلاريز، لو عندي لايكن في السكالب وبدا يعمل لايكن بلانوبايلاريز، هتلاقي الانفلتريت مينلي حوالين ايه؟ حوالين الهير فوليكل. مظبوط. وبنبدا نشوف الانترفوليكولر ايبيديرمس، اللي هو الابيديرمس اللي ما بين الفوليكل والفوليكل، ممكن يبقى نورمال وممكن يبقى افكتد، مش شرط ان هو كله يبقى افكتد. بص على دي، ده باللو باور. هو ايه ده؟ ده الابيديرمس بتاعي شويه ثيكند، ايه رايك؟ ماشي. في انفلاماتوري انفلتريت تحت اهو، بس سبارس، مش عنيف، خفيف يعني. لكن شوف هنا بقى، اول ما بنقرب على الهير فوليكل، شايف الازرق كتر ازاي؟ انا ماشي بالسهم اهو، كتر جدا جدا جدا، واضح قوي. والهير فوليكل نفسها تحس ان هي بقت مور دايليتد، يعني حسيت انها وسعت نتيجه ان الانفلاماتوري انفلتريت حواليها، وكميه الالاستين والكولاجين اللي حواليها اكيد انتهوا، فبدا يحصل ليها دايلاتيشن. ده باللو باور. طب نقوم مكبرين
داخلين بالهاي باور. ادي الهير فوليكل اهو، والفوليكولار ايبيثيليوم شبه الابيثيليوم اللي فوق مع فروقات بسيطه، بس برضه هتلاقي دنس انفلتريت. ادي السهم هنا اهو عشان بس يبقى باين، كل اللي انا بجري عليه بالسهم ده كل ده انفلاماتوري انفلتريت عنيف، وفي شويه فاكولار ارتريشن خفيفه تحت زي دي كده، زي دي خفيف مش كتير، زي ده زي ده زي ده، بس بسبب الدنسيتي بتاعه الانفلاماتوري انفلتريت فحصل بلورنج ل واتس ديرمال ابيديرمال جانكشن. دي برضو منظر تاني اهو، شايف هنا الابيديرمس يعني ما فيهوش هنا ايه، ده ابيديرمس عادي، وهنا ما فيش انفلتريت في الديرمس قوي، لكن شايف الازرق بقى فين؟ حوالين الفوليكل بشكل قوي جدا جدا، والفوليكل بتدايليت، وطبعا الفاكولار ارتريشن او اولتريشن في السيجمنتس دي بيبقى هيزي او بليرد بسبب الانفلتريت. طب الهايبرتروفيك لايكن، هل الهايبرتروفيك لايكن تحت الباثولوجي هيبقى زي اللايكن العادي؟ حد يقول لي الفروقات. انا جبت السلايد ورجعت بالكلينيكال كده، بالكلينيكال يعني هو ايه اللي يفرق الهايبرتروفيك لايكن عن اللايكن العادي كلينيكالي؟ ما انت لازم توصل لمرحله بقى ليفل الوحش في المذاكره، اللي هو انت متخيل الكلينيكال وانعكاساته على الباثولوجي، صح؟ اول حاجه الهايبرتروفيك لايكن مينلي في اللور ليم، ومينلي بيجي في الدارك سكين بيبل، وبيبقى هايلي اتشي، وبيبقى ثيكند بليكس، يعني بيبقى بليكس وثيكند كده مش بابيولز، وفي اللور ليم. ده الكلينيكال، يعني واضح ان احنا بنتحدث عن حاجه تخينه. يبقى الابيديرمس هنا وضعه هيبقى ايه؟ هيبقى تخين بعقل، هيبقى اكانثوزس اللي هو الاريجولار اكانثوزس ده بس، ولا الاكانثوزس هياخد اشكال صعبه واشكال يعني عنيفه شويه؟ اكيد ده يعني ممكن سورايسي فورم ولا سودو ابيثيليوميتاس. سودو ابيثيليوميتاس ده من كتر ما هو عنيف احيانا بيميمك السكوما سيل كارسينوما. متخيل؟ يعني من كتر الانفيجن اللي بيعمله الابيديرمس جوه الديرمس احيانا بيبقى ميس انتربريتد از سكوما سيل كارسينوما او الكيراتو اكانسوما او الحاجات اللي هي بتاعت الايه السكويمس ميتابليزيا والحاجات دي. يبقى دي حاجه، يبقى انت عشان فاهم ان الكلينيكال بتاعه فيه ثيكند بليك، والبليك فعلا تخينه لدرجه ان احنا بنعالجها بايه؟ بالانتراليجنال ستيرويد. يعني قلت لك ايه الفاريانت اللي بنعالجه بالانتراليجنال ستيرويد من لايكن مينلي، يعني هتقول لي الهايبرتروفيك لايكن ده نمبر 1. طيب يبقى احنا الباثولوجي بتاعه اكيد هيبقى بص marked hyperkeratosis واكانثوزس with the epithelium sometimes showing pseudo epitheliomatous hyperplasia. شايف الابيديرمس تخني ونازل وغاطس كده، شايف؟ والهايبركيراتوزس تخني ايه؟ طيب exceptions، انا جبت لك هنا exceptions اهو على جنب علشان ما تنساش الباثولوجي المميز للهايبرتروفيك لايكن. ده النوع اللايكن مش هقول لك الوحيد، بس ده اول نوع تلاقي فيه بارا كيراتوس. ركز معايا في دي، لما تيجي تقرا الباثولوجي بتاع اللايكن يقول لك كومباكت هايبر كيراتوزس، ما تلاقيش فيه كلمه بارا كيراتوزس دي خالص. ده البارا كيراتوزس ده تلاقيه في السورايسس او السورايسي فورم باترن، لكن ما تلاقيهوش في اللايكونويد باترن الا اول اكسبشن في الهايبرتروفيك لايكن ممكن تلاقي. تاني حاجه ده الراجل بيهرش بعنف شديد، فممكن تلاقي سبونجيوزس اللي هو الانتر سيلولار اديما. وعلى فكره باللو باور باينه اهي، عود عينك، يلا ابتدي درب عينك على الباثولوجي. شايف المنظر ده؟ شايف الابيض اللي في السباينال سيل لاير، تحس ان في فاكيولز كده، ده سبونجيوزس يعني انتر سيلولار اديما. ودي دايما تبقى مميزه للامراض اللي فيها حكه، يعني الجولدن اكزامبل ليها هو الاكزيما، يعني سبونجيوزس ده ايكوال اكزيما بالباثولوجي يعني. فهنا وده لايكن مش اكزيما وتلاقي فيه سبونجيوزس، يبقى ده فيه اكسبشن اهو. ممكن تلاقي نيكروتيك كيراتينوسايتس بشكل اقوى جدا
ممكن تلاقي بقى في الانفلاماتوري انفلتريت بالهاي باور some eosinophil and some plasma cell infiltrate. على عكس اللايكن العادي نادرا ما نشوف في ده، بيبقى عادة mainly lympho histiocytic infiltrate، لكن هنا lympho histiocytic infiltrate ومعاه بلازما سيل ومعاه ايزينوفيل. بص يا سيدي ادي كبرت لك الشاشه، شايف انت السبونجوزس اهو، هو ده كده اسمه سبونجوزس، اللي هو اديمه ما بين السباينال سيل لاير. هنا اهو الفوساي دي فيها، وهنا وهنا واهي هنا كمان. شايف الانفلتريت عنيف ودنس وباند لايك، وما انت شايف الفاكولار ارتريشن الا في حتت كده زي دي وزي دي، حاجات كده، وهو خفيف يعني بسيط جدا، لان الانفلتريشن بيبلور الحدوته دي، عشان كده بنسميه لايكينويد سبسيت اوف انترفيس ديرماتايتس. تاني بنعيد، لو انت بصيت في الكيراتين هنا هتلاقي في حاجات زرقاء، مزرق نقط زرقاء، دي باراكيراتوز. يبقى هو الهايبرتروفيك لايكن ممكن الاقي فيه باراكيراتوز، ادي اول نوع ممكن الاقي فيه باراكيراتوز. طب تاني نوع الاورال لايكن، يبقى الاورال لايكن ده تاني نوع فيه باراكيراتوزس، وبيبقى فيه كمان حاجه مميزه قوي ان البيزمنت ممبرين بتاعه بيبقى ثيكند، يعني الى حد ما الانفلاماتوري انفلتريت بيبقى عنيف وموجود، بس بقدر اشوف البيزمنت ممبرين ثيكند شويه. ما بلاقيش الانديوليشن دي او اللي هو يسموه سوتوس ابييرنس ده موجود قوي في الاورال ميوكوزا، بيبقى مور فلاتند، وممكن نلاقي ديسبلاستيك سيلز اكتر، ودي طبيعه الابيثيليوم في الحته دي. بص ادي كبرت لك الصوره اهو، يعني في شويه فاكيولار ارتريشن في البيزل سيل لاير هنا تقدر تشوفهم، الابيض ده. الصوت راح، معقوله انا صوتي واضح يا جماعه ولا النت عندك يا بنتي هو اللي فيه مشكله؟ شغال يا نيروز. طيب ماشي، يبقى الفاكولار ارتريشن هنا شويه واضح شويه، والبيزمنت ممبرين بص بقى معايا، بص شايف السهم اللي بيتحرك تقدر ترسمه بالقلم الرصاص. قال لك طالما تقدر ترسم البيزمنت ممبرين تمشي عليه بقلم او بسهم زي ما انا ماشي، يبقى it is thickened، يبقى البيزمنت ممبرين هنا thickened، ودي حاجه مميزه هنا اهو. شايف عشان يتشاف اكتر بنصبغه بسبيشال ستين اسمها البي اي اس، بير ايوديك تشيف. ولكن دي حاجه مميزه لايه؟ السكند بيزمنت ممبرين، للي مذاكر او للي متابع في الباثولوجي. للال اي صح كده، لكن الاقيها في الاورال لايك. يبقى ما تحب تسال واحد كده وتدلعه في امتحان الاورال ممكن تساله الاسئله دي هيقوم يسقط على طول، بس انتوا شطار وعرفتوها. فده الاختلاف الباثولوجي ما بين السكين وما بين الاورال ميوكوز. وطبعا في باراكيراتوزس، يعني الابر لايرز دي بتلاقي فيها ستيل نيوكلياي موجوده اللي هو الازرق ده، فعشان كده الباراكيراتوزس في الاورال لايكن ده موجود. طب البولاس لايكن شرحتها قبل كده بقى سهله، ده الماكس جوزيف سبيس كبر قوي وعمل سليت، شايف عمل بقليله اللي هو كلينيكالي تشوفه بقليله، ففي بولاس لايكن بسبب الانفلاميشن كان عنيف جدا، الفاكولار ارتريشن في البيزل سيل لاير زاد جدا وعمل سليت لايك سبيس، يعني او نسميه كليفتنج في الباثولوجي، يعني نسميه سليت لايك سبيس يا كليفتنج، اتس بيتر يعني. ما بنحبش كلمه فيزيكال لانه المفروض فيزيكال ده كلينيكال تيرم، بس ساعات يعني ساعات في بعض كتب الباثولوجي بتكتبها وبتعدي يعني. اهو شايف الانفلاماتوري انفلتريت عنيف جدا، وجه هنا ده سب ابيديرمال كليفتنج، سب ابيديرمال لان الخليه دي اهي، دي خليه ابيديرمس فوق اهو، ومفيش هنا ابيديرمس تحت خالص، كل ده بقى كولاجين، وكل ده ايه؟ سايتويد بوديز والكولاجين وحاجات من دي وانفلاماتوري انفلتريت، وشكرا يعني. هسأل سؤال وممكن ادي حد فلوس اجابه، يجاوب ياخد فلوس. في لايكن بلانوبايلاريس، وهل تسمع عن اللايكن بلانوبورايتس؟ حد عارف اللايكن بلانوبورايتس؟ وممكن من الاسم فكر في الاسم وانت
وانت تبقى عارف يعني بلانوبورايتس جديده دي، في حد عارفها؟ سواء حد يفتح جوجل لايكن بلانوبورايتس. طب هياخد 100 جنيه، محدش عارف. طب 200 جنيه، محدش عارف. طب نزود؟ لا كفايه كده لحد يعرف. ايوه في حد جاوب اهو، امينه عامر. ودكتوره امينه دي مميزه في الباثولوجي يا جماعه على فكره، هي شاطره ما شاء الله عليها، يعني بحسها في الباثولوجي معانا كده. ايوه الناس بدات تجاوب اهو. شايف الشريحه دي انا حاططها لك في بدايه العرض النهارده؟ شايف المنظر ده؟ قلت لك ده هايبر جرانيولوزس. امال ايه اللي تحت ده؟ عدت كده على ناس وانا عديتها وكلتها. ايه دي؟ حد شاف الحلقه بتاعت المره اللي فاتت؟ وحد شاف حكمه ربنا في خلق الاكراين سويت جلاند سيستم؟ وقلنا ان هو بيبتدي هايلي كونفوليوتد فاسكولار، وبعدين بيمشي كونفوليوتد، وبعدين ستريت في الديرمس، وبعدين يوصل يدخل الابيديرمس ويفتح ببور لوحده. بس وهو في الابيديرمس بيبقى ايه؟ سبايرال، صح؟ لو جه اللايكن اكسنتويتد والهايبر جرانيولوزيس اكسنتويتد على الحته بتاعه الاكروسيرينجيوم، خلاص اللي هي الدكت بتاعه الاكراين سويت جلاند، ده بيسموه اللايكن بلانوبورايتس. تمام؟ وعشان كده اهو لايكن بلانوبورايتس represent a rare variant in which lichenoid interface changes are centered on the acrosyringium and eccrine sweat gland as it enters the epidermis. وممكن تلاقي سكويمس ميتابليزيا في الدكتال لايننج epithelium may be a feature. فدي حاجه اسمها لايكن بلانوبورايتس. اد يعني to your knowledge. ادينا بنمشي بيزك وبنعلى في حتت وبننزل في حتت. انا طولت عليكم النهارده ولا ما طولتش مش عارف. دي حاله جات لي من 3 ايام، يعني فيري ريسنت. فيميل 28 سنه وجايه لي بالاتش ليجنز على البوث. يا نيروز مفيش صوت ليه؟ بتوقفيني ليه؟ اعتقد انا عندي صوت. الصوت واضح يا جماعه؟ شغال يا نيروز؟ ماشي. يبقى ده بنت 28 سنه وبقى لها سنتين وبتحك جامد جدا او بتهرش جامد جدا في ايديها. طبعا الحاله دي كانت مسكينه جدا، هي كانت جنرالايزد، يعني انا جبت لك بس ايديها كمثال، وانتوا شايفين دي. يعني لو حبينا نوصف كلينيكال هنا هنقول ان دي جروبد papular eruption. some papules show annular configuration اهو. يعني دي بابيول، لكن ايه رايك في البابيول دي؟ بص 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 بص، شايف annular configuration اهو. يعني بعض البابيولز بدات تبقى annular، فده اللي احنا نسميه الانيولار لايكن. طب انا جايبه ليه؟ انا جبت لك الدرموسكوب وهرجع افكرك بالدرموسكوب، وفي حلقه على اليوتيوب شانل فيها الدرموسكوبي اوف لايكن، وقلنا الدرموسكوبي بتاع الكلاسيك لايكن والدرموسكوبي بتاع الارابتيف الجنرالايزد الاكيوت جنرالايزد ارابتيف لايكن، اتكلمنا عليه بالتفصيل، ارجع لها على اليوتيوب. بص بقى هنا، دايما حقائق الباثولوجي تنعكس على الدرموسكوب، وتلاقيها بما انها انيولر بعقلك انت هتلاقيها فين؟ على البوردر. فادي يا سيدي على البوردر هنا اهو، هتبدا تشوف ايه؟ هتشوف الويكهام سترايا اهو، الخطوط البيضاء دي، هي دي اسمها الويكهام سترايا. ده الجولدن تول اللي بتقول ان ده لايك. وبعدين بتبدا تلاقي ويكهام سترايا جوه برضو اهي، بس بشكل اخف، يعني بشكل عنيف جدا بره. طب وده انت عايز تقول ايه؟ انا عايز اقول لك ان الانيولار لايكن الباثولوجي بتاعه في البوردر هنا، عشان كده اما تبقى حضرتك ناصح وتيجي تاخد بانش بايوبسي تاخده من هنا الحته دي، ما تجيش تاخده من النص. من النص هتشوف باثولوجي بس مش قوي، لكن هنا هتشوف التيبيكال الريجولار اكانثوزس والسوتوث باترن ابييرنس، ولو في انفلاميشن هتشوفه، لان دي الموست اكتيف بوينت في اللايك. انا وصلت للنهايه، اشكركم شكرا جزيلا. النهارده احنا عملنا مدخل حقيقي للدرماتوباثولوجي،
واتكلمنا قلنا ان الدرماتوباثولوجي هعمل سمري سريع. قلنا ان هو في تيومرز وفي انفلاماتوري ديرماتوزيز، وقلنا ان الانفلاماتوري ديرماتوزيز بنبدا ندور في السلايد على حاجتين، على تيشو رياكشن باترن وعلى distribution of inflammatory cells. بتبص على ده وبتبص على ده. التيشو رياكشن باترن بنبدا نشوف الميجور اللي هم السته اللي قلنا اللايكينويد اللي انا ضحكت عليكم وقلت لكم في الاول لايكينويد، لكن طلع بقى الايه الامبريلا تيرم انترفيس، واللايكينويد ده مجرد جزء من الانترفيس. وقلنا ان في السورايسي فورم، وقلنا ان في اللي هو السبونجوتيك باترن، وقلنا ان في الجرانيولوماتس باترن، وقلنا ان في الفاسكولوباسيك باترن و معايا دي الميجور باترن. وبعدين اتكلمنا قلنا ان في ماينور، وواضح انها لخبطت ناس كتير، بس يعني اهو عرضناها وقلنا ان في حاجه اسمها ابيدرموليتيك هايبركيراتوزس، وفي حاجه اسمها الاكانثوليتيك ديسكراتوز. انسى الماينور باترنز دي، ممكن بعدين لما تتعمق في الباثولوجي هترجع لها هتلاقي ان هي just descriptive terms، وانها سهله للي مذاكر بقى، سهله خالص، بالعكس ده بتسهل عليك الباثولوجي يا اخي. ما انت لما تقول اكانثوليتيك ديسكراتوز اوصف الباثولوجي، يعني في اكانثوليتيك سيلز وفي ديسكراتوتيك سيلز ببساطه، وتبدا بقى يعني تترجم. وبعدين قلنا الديستريبيوشن بتاع الانفلاماتوري سيلز يا ايزر سوبرفيشال بيريفاسكولار، يا سوبرفيشال اند ديب بيريفاسكولار، يا اما بيري ادينكسل عموما او بيري فوليكولر او فوليكولايتس. وقلنا ممكن يبقى ديب قوي في السبكيوتينس فات اللي هو البانيكيولايتس. وبعدين اتكلمنا على الانترفيس ديرماتايتس وقلنا انه لازم يبقى في 3 حقائق موجودين: فاكولار ارتريشن اوف بيزل سيل لاير، والانفلاماتوري انفلتريت في الابر ديرمز يطلع بند او مش بند بقى على حسب، والديسكراتوتيك سيلز. وبعدين رجعنا قسمنا الانترفيس على حسب الكونفيجوريشن اللي هيبقى موجود. لو باند لايك وعمل بلورنج للديرمو ابيديرمال جانكشن هسميه لايكينويد سبسيت اوف انترفيس ديرماتايتس. لو ده مش موجود والفاكولار ارتريشن هو اللي ظاهر لعين الاكزامينر اكتر، يبقى هنسميه الفاكولار سبسيت او البيريفاسكولار او البلوتشي سبسيت، وهكذا. وبعدين اتكلمنا في الانواع اللي بتيجي هنا والانواع اللي بتيجي هنا، وبعدين خدنا اللايكينويد بقى سبسيت وشرحناه باستفاضه. مش بس كده، ده اتكلمنا عن الفرق بين الكلينيكال تايبس اوف لايكن والباثولوجي اللي ممكن يفرق شويه. انتهاء بعرض الحاله الكلينيكيه النهارده، انا بشكركم شكرا جزيلا. الحلقه دي هحاول ارفعها على اليوتيوب ان شاء الله. اشوفكم الاسبوع القادم. الشغل ده مش من ماكي باثولوجي، وان كان طبعا ده كتاب عظيم على فكره ورايا اهو، انا بحبه جدا هذا الكتاب. هو الرياكتيف باترن دي لو عايز تقراها وتراجعها كويس هتلاقيها في ويدون ديرماتوباثولوجي، واعتقد هو كبي دي اف موجود عند معظم الناس. الويدون جميل جدا في المقدمه، ازاي يعني بصراحه ياخد بايدك في البدايه كده، هتلاقيه شارح لك الرياكتيف باترن وعامل لك تجميعات حلوه ممكن نجيبها في المحاضرات اللي جايه ان شاء الله. الاسبونجوتيك باترن ايه الامراض اللي تعمل، السورايسيفورم ايه الامراض اللي تعمل، السورايسيفورم والانفلتريت مش عارف الفلاني، وجداول جميله في ويدون في الحقيقه. لكن ماكي طبعا اكثر من رائع، والسلايدز اللي عرضناها جبنا بعض منها من ماكي طبعا ديرماتوباثولوجي. شكرا جزيلا، ذاكروا كويس. طريق العلم ملوش نهايه، من المهد الى اللحد بنقعد نتعلم، وكل يوم بنتعلم، وكما قال المثل يموت المعلم ولا يتعلم. العلم ملوش نهايه. اشكركم شكرا جزيلا. واي حاجه على اليوتيوب بقى، عفوا على جروب التليجرام، احنا معاكم ان شاء الله على جروب التليجرام. لو في اي حالات اعرضوها واحنا معاكم. اشوفكم على خير الاثنين القادم. السلام عليكم ورحمه الله.